يخاف، يخاف من الموت. ليه؟ ما كلنا متنا كذا مرة، وانت شاب بيموت الطفل اللي جواك، وانت عجوز وشايب بيموت الشاب. ما كلنا متنا كذا مرة، بس مفيش احلى من الحياة لما تصحى الصبح سلم على الشمس، سلم على الشجر، سلم على الزرع، سلم على الطيور والعصافير، حتى تسلم على القميص اللي انت لابسه ده.